سلام الله عليكم. نحن الليلة من داخل سوق نيالا. طبعا سوق نيالا عاد كما كان من قبل، السوق الكبير. حركة التجارة الليلة عملنا جولة مع أخونا جدو في السوق. جدو، السوق كيف عليك الله؟ اقسم بالله العظيم، والله كانه ما في حرب. لو ما شايف اثار الطلق والدانات في الحيط، والله تقول ما في حرب، تقول نيالا قبل الحرب. نيالا. الحمد لله وتوفيق. بل بس. اي والله، تحية للسيد القائد. والله تحية والله الحملة دي. تحية لسعادة العميد أبو بشر، الناس اللي بشر قادوا الحملة براي. الأمنية. اي، والتحيه لاخونا عيسى ادم غباش. والتحية للمقدم خالد. اي، وكلهم محمد والله. نور، قائد الشرطة الفيدرالية. نعم، والقيادات كلهم. والتحية والله. للواء آدم قاري. اي والله. ولكل القيادات اللي ساهموا في الحملة الأمنية. التحية لهم جميعا. بفضلكم شوف نيالا، شوف السوق ده عامر كيف، السوق ده شوفوه عامر كيف، السوق ده رجع عامر، والناس دي كلها. الرسالة الاخيرة بس انه الحملة دي كل المواطنين بيتمنوا انه الحملة دي تستمر. الحملة ما تقيف. تستمر بس والله. بس. بل زي البل. وتتوسع في كل الاحياء وكل مداخل ومخارج المدينه. والحمد لله الاسواق باذن والله تمام، الحمد لله، الحمد لله وتوفيق. انا والله اول مرة اشعر انه يعني شوف. لا، لا، احنا نيالا ما شاء يعني احنا الله. كان زمان بيلفوا معانا حرس، هسه لافين برانا. لكن برانا في السوق. برانا في السوق متجولين، بحمد الله، كل ارتكاز، كل لفه في شرطه واقفه، الحمد لله ده السوق وتوفيق. الكبير، ده شارع السوق الكبير، وده المسجد الكبير، ده المسجد الكبير، ده المسجد الكبير، وده المسجد الكبير بتاع نيالا، وده الشارع، يعني ده السوق الكبير نيالا. للناس الدايرة تعرف الوضع الامني، عليكم السلام، الوضع الامني في نيالا، ده السوق الكبير وده الوضع بتاع نيالا الليلة. نحن نبشر الناس كلهم انه نيالا عادت الى سيرتها القديمه، وعاد السوق الكبير باعتباره مش سوق محلي، ده سوق اقليمي، وحتى دول الجوار، كثير جدا من دول الجوار الان بتجي تشتري وتبيع من هذا السوق. السلع متوفرة في اي حاجه، سوق نيالا ده فيه اي حاجه، وكذلك فيه الامن والامان. التحية للاجهزة الامنيه، والتحيه خاصة خاصة جدا للاجهزة الشرطية اللي بتعمل بجد وليل ونهار عشان تعيد الامن الى مدينة نيالا. ثاني شنو اللي بيجي نيالا؟ والله.